السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بهذه الوصفة واللي هي موسكوتشو بزاف بزاف خفيف واقتصادي ويوجد في رمشة عين. تقدري توجديه لقهوة العشية بكل سهولة ويجي أكثر من رائع. موسكوتشو بالشوكولا أكثر من رائع. إذن أول شيء راح نبدأ نحضر الوصفة أو نحضروا الخبزة تاع الموسكوتشو مع بعض. عندي هنا 5 حبات نتاع البيض بدرجة حرارة الغرفة. بالنسبة للحجم الحجم متوسط، إلا كانوا الحبات نتاع كبار تقدري تحطي برك 4 حبات نتاع البيض. البيض تاعك لازم يكون بدرجة حرارة الغرفة ضروري جدا. إلا كانوا في الفريجيدار تقدري تجبديهم من قبل ومن بعد تستعمليهم. عندي قرصة تاع الملح وعندي مغرف كبيرة نتاع لافاني بيان سور. هنا قبل ما نبدا نضيف السكر رايحه اول شيء نبدا نضرب شويه حتى يعمل لي هذاك البيض رغوه ويتخلط لي، ومن بعد نجيب كاس الا ربع نتاع السكر العادي ورايحه نبدا نضيف فيه هكذا كما راكم تشوفوا بالتدريج. انا نخلط وانا نضيف هكذا على مراحل. علاش؟ باش هذاك السكر تاعي يذوب لي مليح مليح ويتجانس لي مع هذاك البيض. بعد فتره رايحه نشوف باللي هذاك البيض رجع لي يعني تكونفلالي ورجع لي اللون تاعو يميل للبياض. يعني ضروري تعملي هذه الخطوه سيداتي هكذا باش المسكوتشو تاعك يجيك خفيف بالبزاف ويجيك طالع. تقدري تستعملي السكر غلاس. انا دي فوا كيكون السكر العادي ما متوفرش عندي نستعمل السكر غلاس عادي وراح يعطيني نفس النتيجه وربما احسن، راح يكون خفيف اكثر. هنا بعد ما كملت السكر نتاعي رايحه نكمل نضرب شويه. من بعد هنا رايحه نزيد نضيف نص كاس نتاع الزيت العادي، الزيت النباتي، ونزيد نكمل نخلط. يعني رايحه نضيفو هكذا بالتدريج. كما حطيت السكر رايحه نضيف الزيت بنفس الطريقه. انا نخلط وانا نضيف هذاك الزيت. علاش؟ باش الزيت يتجانس لي مليح مليح مع هذا الخليط. يعني كي تضيفي الزيت لازم عليك تخلطي مليح بالباتور، ضروري جدا هذه الخطوه باش الكيك تاعك يجيك خفيف. هنا راني كملت الزيت. هنا كملت الزيت نتاعي. نزيد نضرب شويه ما نتوقفش وانا نقعد غير نخلط ونخفق مليح مليح هكذا باش هذاك الزيت يتجانس لي مع هاد المقادير وما يطلعليش على الوجه نتاع هذا الخليط. هذا هو القوام اللي راكم تشوفوا كيفاش تحصلت عليه. نجيب هنايا نص كاس نتاع الحليب اللي يكون دافي، من الافضل يكون دافي سيداتي. بالنسبه للكيك او الموسكوتشو يعني لي زانغريديون اللي تحطيهم كامل لازم يكونوا بدرجه حراره الغرفه، ما لازمش تحطيهم باردين هكذا باش الكيك تاعك يطلع لك مليح وما يعاودش يهبط معاك. هذه هي يعني لاستوس اللي لازم تتبعيها في الكيك نتاعك. والحليب الا كان يعني تقدري تدفيه، يعني كاين اللي يضيف الحليب دافي يدفيه ويضيفه. هنا بعد ما خفقت كل شيء مع بعض حطيت لي زانغريديون ليكيد. رايحه نرجع نضيف المواد الجافه واللي هي الطحين او بين قوسين الفرينه مع الخميره الكيميائيه. هنا عندي الكاس الاول نتاع الفرينه رايحه بيان سور نضيفو اول شيء على مراحل ورايحه نخلو بيان سور باش نتفادى لي غروموي. وثاني يعني ما راحش نستعمل الباتور. هنا الباتور راح نستغنى عليه تماما، رايحه برك نستعمل الفوي ولا اون سباتو. هنا اذا رايحه ننخل انا لافارين تاعي ونضيفها على مراحل مع الخلط. نجيب الفوي تاعي ونبدا نخلط هكذا كما راكم تشوفوا. ما تخافوهاش لاباغي تاعك ما رايحاش تهبط معاك. يعني مادام خفقتي في المرحله الاولى بالبيان كل ما تحطي انغريديون تروحي تخفقي مليح لاباغي تاعك ما رايحاش تنزل يعني كتضيفي الفرينه ما رايحاش تنزل معاك لاباغي تاعك. والمسكوتشو تاعك راح يكون خفيف وهشيش. رايحين تشوفوا النتيجه فيما بعد. اذا رايحه نكمل كامل الكوب نتاع عفوا نتاع الفرينه ورايحه يعني ما رايحاش نكتفي بكوب واحد فقط،
راح نحط كوب ونصف نتاع الفرينه. هنا ما بديتش نحط هنا ما بديتش نحط في الخميره الكيميائيه. من بعد تشوفوا شحال راح نحط الكميه نتاع الخميره الكيميائيه. هنا اذا نخلط بالبيان. انا نزيد نجيب الكوب الثاني، راح نحط فقط نصف الكوب، معناتها الكميه كامل تاع الفرينه دات لي كوب ونصف نتاع الفرينه. وصراحه يعني تشوفي القوام نتاعك. احنا الفرينه يعني كل نوع واش يعني كل واحد والنوع تاعو تاع الفرينه. كاينه الفرينه اللي تشرب وكاينه اللي ما تشربش. يعني نتيا راح تحطي من كوب ونص الى كوبين الى ربع نتاع الفرينه، يعني بحسب النوعيه تاع الفرينه تاعك. ومن الاحسن الخليط نتاع الكيك تاعك او المسكوتشو تخليه شويه خفيف، ما ديريش ثقيل بزاف، باش هكذا المسكوتشو تاعك يجيك خفيف بالبزاف و يعني يجيك خفيف ويجيك طالع. ونضيفوا الخميره الكيميائيه. بالنسبه للخميره الكيميائيه اضفت ساشي ونص نتاع الخميره الكيميائيه، معناتها كل شيء 15 غرام نتاع الخميره الكيميائيه. ودائما انا الخميره الكيميائيه دائما نخلها هي تاني كيما ننخل الفرينه هكذا، باش نتفادى لي غوموي. دي فوا كي نشريو الخميره الكيميائيه نلقاوها فيها دي غوموي يعني وصعيبه بزاف باش يعني هذيك الخميره تتحلل لك في الخليط نتاعك. هنا جبت هاد المول دهنته بالزبده، ومن الاحسن تحطي له تاني الفرينه هكذا باش تضمني المسكوتشو تاعك ما يلصقش. انا هذا المول تاعي جديد ما يلصقش. ونخبطو يعني خبط خفيف، وهنا ندخلو الفوق اللي سخنته مسبقا واحد 15 دقيقه ل 20 دقيقه. هو يسخن لي على 180 درجه مئويه. حطيته في الرف الوسطاني، شعلته من تحت، وكي شفت لي بوردور تاعو احمروا لي وشفتو نتفخ لي، نزيد نشعل واحد 5 دقائق برك على الوجه ونخرجو. هذا هو المسكوتشو تاعي، راهو واجد وحاضر ديموليتو. واذا كان شفتي يعني صعيبه باش ديموليه تخليه يعني شويه باش يتندالك وتخرجيه فاسيلمون من المول نتاعك. وهذا هو المسكوتشو تاعي. يعني تقدري تناوليه هكذا بهذه الطريقه. انا حبيت برك نكلاصيه بالشوكولا. جبت طابلات نتاع الشوكولا 150 غرام ودوبتها على حمام مائي، وضفت لها نص مغرف كبيره نتاع الزبده، وهكذا نكلاصيه هكذا على الوجه. وعفوا وضفت تاني معاها علبه نتاع دانيت او شوكولا، وهكذا كلاصيتو بهذه الطريقه، يعني كتزيين بسيط وباش يضيف لي يعني بنه لهاد المسكوتشو نتاعي. عفوا زينته بحبيبه الشوكولا على الوجه، وهذا اختياري وتقدري تزينيه كما حبيتي، يعني كل واحد والذوق نتاعو في التزيين. ورايحه نقطع المسكوتشو تاعي وراح يكون واجد وحاضر على طاوله التقديم. صدقوني هاد المسكوتشو خرج بزاف خفيف، راكم تشوفوا فيه كيفاش خرج خفيف وكانه مشرب ما شاء الله، يعني خرج طري. بالنسبه للمسكوتشو ما لازمش تطول عليه في الفوق. المسكوتشو يبقى ساعه، يعني ماكسيموم ساعه في الفوق، وتقدري تخرجيه هكذا باش ما ينشفش معاك وما يجيش يعني يابس شويه. انا يعني طيبته، يعني عطيت له حقه في الطياب، ما لازمش تنشفيه بزاف. المهم نقطعوه ونقدموه لافراد العائله تاكلوه بالصحه والهنا. نتمنى الفيديو يكون نال اعجابك او اعجابكم، ونتمنى تجربوا الوصفه. دعموني على اوسع نطاق على قناتي، اشتركوا اللي مازال ما اشتركش، وفعلوا الجرس هكذا باش يوصلكم كل جديد، وشاركوا الوصفات تاعي مع الاهل والاحباب باش الكل يستفاد. عملوا لي لي جيم، وعملوا لي كذلك التعاليق هكذا باش تشجعوني. اعطوني رايكم في الوصفه، وما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه. نتلاقاو في فرصه اخرى في وصفات اخرى جديده، وسلام.